واحد السؤال مهم اللي خصنا نجاوبوا عليه اليوم وانتم اللي غادي تجاوبوا عليه. كاين بزاف الانواع ديال الحوادث. كاين حوادث الشغل، des accidents de travail، كنرمزوا لها بال AT. وكاينه واحد الحاجة اخرى اللي هي ال ATT، هي حادثه الطريق عندها علاقة بالشغل. وكاينه واحد الحاجة اخرى اللي غافل عليها شحال من واحد، اللي هي ال RC، اللي هي la responsabilité civile، المسؤولية المدنيه. الشباب، هذا الموضوع مهم جدا. علاش؟ لاني تفكرت واستحضرت واحد الحادثة طرات في الحمام، واحد السيدة تحرقت مسكينه وما خدات حتى تعويض. وهذه هي المسؤولية المدنيه. السبب علاش هو الجهل بالحقوق. يعني اي واحد خصو يكون عارف ما له وما عليه، سواء في حادثه الشغل، سواء في حادثه الا كنتي غادي الخدمه، سواء الا كنتي كدير غير des activités ولا كدير بعض الانشطة في حياتك العاديه، كتحمحم، كتخرج، غادي على الطريق. صافي الدراري، اللي عارف واللي عنده فكرة يخليها ليا في التعاليق، واللي ما عارفش وباغي يستافد باش يعرف ما له وما عليه، حيت كاين شي حوايج اللي يقدروا بساط يقولبوا. متفقين؟ يخليها ليا في التعاليق. متفقين؟ كنقول الدراري، كنقول حتى الدريات. تهلاو.